مرحبا وكيف الحال؟ إذا أنت مريض سكري بتعاني من السكري النوع الثاني، أو عندك مرحلة ما قبل الإصابة بالسكري، أو انحكى لك أنك مصابة بتكيس المبايض، أو حتى مقاومة الأنسولين. كل هذه الأمراض هي عبارة عن تطور طبيعي لسوء حميتك الغذائية، وما بيكون علاج حمية غذائية سيئة سببت أمراض السكري عندك بأنك تؤمن بالقضاء والقدر والاعتراض عليه أكيد، ولا بالنصيب. فالحمية اللي انت سويتها خلال الفترة السابقة انعكست على إصابتك بالسكري وما بتبعه من مقاومة الأنسولين. وإذا انت آمنت بأنه هذا نصيب واستمريت على نفس عاداتك الغذائية، ما بتسوي غير انك عمالك بتدخل طبيب في حياتك تضلك تزوره بشكل دوري لآخر يوم بعمرك، وانت عم تاخذ العلاجات اللي بدها تضلها تزيد دون ما يتحسن وضعك اللي عماله بتطور إلى الأسوأ مع الزمن. عشان هيك بحلقتنا لليوم رح نحكي ايش الطريقة اللي من خلالها ممكن تعكس وترجع مقاومة الانسولين وتشفي السكري اذا كنت في بداية مراحله، وحنحكي بالتفصيل عن كل ما يتعلق بمرض السكري ومقاومة الانسولين وكيفية عكسهم وشفائهم بمشيئة الله رب العباد. وانت اكيد عم تحضر صحة بلس مع سمارة، وراجعين بعد الفاصل. السكري النوع الثاني هو مرض مزمن بتزايد وبتطور مع الزمن، بيؤدي لارتفاع قراءات السكر عندك على الدوام. إذا أنت ما أحسنت التعامل معه ودرت بالك على حالك بس تتشخص بهذا المرض، بيؤدي إهمالك له إلى تعرضك لأسوأ أعراض مريض السكري، وهو سلسلة كبيرة من الأمراض والأعراض المزمنة اللي بترافقك طول حياتك، زي ارتفاع ضغط الدم، تلف الشبكية والعمى، فقدان الإبصار، بالإضافة للكبد الدهني، تلف الكلى وغسيل الكلى في نهاية المطاف، والغرغرينة وفي الأقدام، بالإضافة لتلف الأعصاب. كل هذا بصير إذا أنت ما درت بالك على مرض السكري. لما نتكلم عن مرضى السكري بنتكلم على 3 أنواع من المرضى. المريض الأول هو المريض الممتاز، المريض البيرفكت، هذا الشخص اللي بيلتزم بنصائح طبيبه، اللي بياخد علاجه في وقته، بيروح دائما على موعد زيارته مع طبيبه، بيخلي دائما هذا المرض أولويته. هذا الشخص بيأخر إصابته بكل الأمراض المزمنة المرافقة، ولكن ما بيمنعها، فهذا المرض بتطور وبتضلها تزيد علاجاتك مع الوقت. هذا المريض بيعالج الأعراض بس ما بيعالج السبب، لأنه عماله بس بياكل زي ما كان ودخل على حميته شوية أدوية كمان. المريض الثاني هو المريض المهمل، المريض اللي ما بفحص قراءات السكر عنده، ولا بزور طبيبه، ولا بشيك على التراكمي إلا بالمناسبات. تراكمي دائما عنده عالي، وهذا الشخص عماله بيلتزم بأسوأ وصفة ممكن يلتزمها، وهي وصفته إلى الهلاك والإصابة بأسوأ أعراض وأمراض السكري اللي حتما حيوقع فيها، واللي بتخليه يموت أسوأ موتة على الإطلاق. المريض النوع الثالث هو المريض اللي بيسمع هذا الفيديو للآخر وبيفهم ليش هو أصلا أصيب بمرض السكري، وكيف ممكن يشفي حاله من السكري، وإذا كان في مراحل أخيرة على الأقل بثبت المرض على حاله، بصير بدل ما يزيد بعلاجاته بقللها، وعلاجاته بتصير قليلة جدا. التزامك بتغيير حميتك الغذائية اللي كانت سبب إصابتك بالأساس بتحميك من أنك تتحول من مريض سكري نوع ثاني إلى مريض سكري نوع أول، تعتمد بشكل أساسي على الإنسولين. في بداية حلقتنا اليوم أكيد اعمل شير لكل المحتوى لكل أكبر عدد ممكن من الناس، لا تنسى تعمل شير، وأكيد ما تنسى تعمل لايك، وجيب فنجان القهوة ورقة وقلم وخلينا نحكي بكل التفاصيل. مرض السكري النوع الثاني هو مزيج من مشكلتين مختلفتين. المشكلة الأولى هي مقاومة الإنسولين، بينما المشكلة الثانية هي احتراق البنكرياس اللي سببها مقاومة الإنسولين. ففي بداية الموضوع بصير عندك استهلاك نشويات عالية بتؤدي لمقاومة إنسولين اللي بتستغرق عادة 10 سنوات من عمرك وانت عم بتزيد هذه المقاومة. زيادة المقاومة بتجبر البنكرياس على إفراز المزيد من الإنسولين، وبالتالي بعد المدة نفس البنكرياس بتم احتراقه. عدم قدرة البنكرياس على إفراز اللازم من الإنسولين للتغلب على مقاومة الإنسولين هو سبب ظهور ارتفاع السكر عندك وتشخيصك بمرض السكري اللي هو في نهاية المرض. ظاهرة مقاومة الإنسولين ما بتصيب خلية واحدة ولا خليتين، بتصيب مجموعة من الأعضاء، فبتبلش بإصابة الكبد، يليها إصابة العضلات، ثم الخلايا الدهنية، وآخرها إصابة الدماغ بمقاومة الإنسولين. طبعا في البداية مع كتر استهلاكك للنشويات والسكريات بيرتفع عندك السكر،
ولما يكون نشاطك الرياضي ما بتناسب مع كمية السكر اللي بتاخدها، بيجبر الأنسولين دخول السكر هذا إلى كل من الكبد الخلايا الدهنية والعضلية. طبعا مع تراكم السكريات في الكبد اللي بيعمل على تحويلها لدهون، بصير كمية الدهون اللي بيصنعها أكثر من قدرته على تصديرها لخلايا الدهون. في هذه اللحظات بتكون أنت بلشت بإيدك تصنع الكبد الدهني. وقت ما يبلش الكبد يصير عليه دهون، بصير عنده مقاومة في الأنسولين، وبصير كبدك يصنع لك السكر كمان. هذا الإشي بيرفع السكر في الدم للسماء، وبضطر البنكرياس برفع الأنسولين كمان للسماء. هذا الرفع للأنسولين والسكر بيزيد كمية السكر اللي واصلة للعضلات، اللي بدورها مع الزمن بصير عندها كمان مقاومة الأنسولين، وبتصير حتى كتلتك العضلية غير قادرة على استهلاك السكر وحتى امتصاص البروتينات والفيتامينات. هذا كله بيؤدي سلبا في صحتك، وبعد فترة بس تصاب بالسكري ويصير عندك زيادة في الوزن، حتى خلايا الدهون بتصير عاجزة عن استهلاك السكر اللي بيتحول جواتها للدهون. معلومة على الهامش: عادة ما يتم ربط السكري النوع الثاني بالوراثة، وهذا صحيح، فكلنا أولاد آدم عليه السلام. ولو قدر لسيدنا آدم أنه يعيش معنا في زماننا ويأكل نفس أكلك اللي عمالك بتاكله طول اليوم وكله مليان سكريات ونشويات، ما أعتقد كان نتيجة جسمه أنه ما يصاب بالسكري. 20% فقط من الناس هم الناس اللي ممكن يأكلوا نشويات ويضلوا يزيد وزنهم إلى ما لا نهاية دون الإصابة بالسكري، وهدول واضحين في المجتمع. الأشخاص اللي عندهم بدانة مفرطة ممكن يوصل بين 150 و160 و170 كيلو دون ما يصاب لا بالضغط ولا حتى بالسكري. هدول الأشخاص وراثتهم بتحميهم من إصابة بالسكري، بينما 80% من الخلق إذا أكلت النشويات بإسراف تصاب بالسكري. وتطلع على الناس الكبار حواليك، الله يحميهم جميعا. مرض السكري هو مرض ارتفاع سكر الجلوكوز في الدم، واللي بصير إما عن نقص الأنسولين بسبب ضعف قدرة البنكرياس أو عدم إفراز البنكرياس له، أو بسبب ضعف المستقبلات في الخلايا من استقبال الأنسولين. لما نيجي نتحدث عن مرض السكري بنحكي عن 3 أمراض سكري رئيسية. المرض الأول وهو مرض السكري النوع الأول أو سكري الأطفال، واللي بيصيب اليافعين، بكون عن مشاكل مناعية بتؤدي لتعطل عمل البنكرياس. أما النوع الثاني هو سكري النوع الثاني الديابيتس ميليتس، وهذا السكر بيصيب الناس بسبب مقاومة الأنسولين وضعف البنكرياس مع بعض. أما النوع الثالث وهو مرض سكري الحمل، اللي بيصيب الحوامل، وغالبا ما بيرفع فرصتها للإصابة بالسكر النوع الثاني بعد الحمل إذا ما زبطت أمورها أثناء الحمل وبعد الحمل. السكري النوع الأول أو سكر الأطفال هو مرض السكري المعتمد على الأنسولين. يعني هدول الأشخاص بكون البنكرياس عندهم توقف عن إفراز الأنسولين، أو بيفرزوا بكميات قليلة ما بتكفي امتصاص المغذيات والسكريات في الدم، بنتج عنه ارتفاع مفرط في السكر إذا ما استهلكوا الأنسولين كمصدر خارجي. هدول الأشخاص ضروري يعملوا كيتو أو حميات قليلة النشويات، لكن تحت إشراف طبي واستشاري أخصائي تغذية بيفهم في موضوع الأنسولين. ليش؟ بكل بساطة حتى يقدر يساعدهم في تنظيم السكر في الدم. التزامهم بحميات قليلة النشويات وحمية الكيتو ما بيسعفهم وما بيشفيهم، لأنهم مو مرضى، هم توقف عندهم البنكرياس وبياخدوه زي ما إحنا بناخد المي. لكن استخدامهم للحميات قليلة النشويات مع الأنسولين بقللهم الأنسولين اللي بياخدوه بمصدر خارجي، بساعدهم في تنظيم السكر للدم بدون ما يدخلوا في عمليات الارتفاع والانخفاض المبالغ فيها اللي بتصير بسبب كميات الأنسولين المبالغ فيها بسبب إفراط في تناول السكريات لهدول المرضى. أما مرض السكري النوع الثاني فهو بصيب الأشخاص على اختلاف أعمارهم، وبيعتمد إصابة الشخص من تاني قديش أكل نشويات وعلى العوامل الوراثية اللي حمته أو ما حمته من الإصابة بهذا المرض. طبعا لما أنت بتاكل كل يوم خبز ورز وبتاكل كمان حلويات ومعهم كمان بتضيف الفواكه، فأنت عمالك بتدمر بصحتك أول بأول، وبتزيد السكر. هذا السكر بيؤدي لزيادة مقاومة الأنسولين. مع 10 سنوات من استمرارك بهاي الحمية السيئة، من الطبيعي إصابتك بالآخر بمقاومة أنسولين عالية كفيلة بإرهاق البنكرياس. وقتها لما بتفحص التراكمي، كنت زمان قبل كم من شهر 5 واليوم صار التراكمي عندك 10. هذا كله بسبب الإفراط في تناول النشويات. هذا النوع من الأمراض له نوعين أو طريقتين بالعلاج. الطريقة التقليدية اللي بترتكز بشكل أساسي على أنك تطنش سبب المرض اللي هو تغذيتك، وتركز على العلاجات بطريقة مبالغ فيها. طبعا يعني بتاخذ حبوب مساعدة السكر أو مدرات البول اللي فيها سكر، أو أنك بتحفز البنكرياس يفرز كمان،
وهو أسوأهم. وهذا التزامك بهذه الأدوية بيسعفك إنه يقلل السكر بس ما بيعالجك، وما بيقدروا هاي الأدوية يعادلوا حميتك السيئة اللي أنت مستمر فيها للآن حتى بعد التشخيص. مع المدة بيزداد مرض السكري وبتزداد كمية الأدوية اللي بتاخدها لتوصل بمرحلة إنك بتصير مريض سكري نوع أول، وبالتالي بتصير تاخد إنسولين بالإضافة لأدوية السكر. الطريقة الثانية لعلاج السكري النوع الثاني بكل بساطة إنك توقف سبب العلاج والعلة وتلتزم بحمية الكيتو أو حميات قليلة النشويات اللي بتوقف خلالها النشويات زي الخبز والرز والفواكه، وبترتكز على اللحوم والخضريات. معلومة على الهامش: يعد سكري الحمل هو امتداد لمرض السكري النوع الثاني وبنضم تحت نفس العائلة. فعند حمل السيدة بتزداد مقاومة الأنسولين عندها في الكبد حتى يعطي الأولوية للجنين لاستهلاك النشويات أو الجلوكوز والبروتينات والفيتامينات والمغذيات، وهذه حماية للجنين. ولكن لأنه السيدة قد يكون عندها مقاومة الأنسولين بالأساس، فزيادة مقاومة الأنسولين الموجودة في الكبد أثناء الحمل بسبب هرمونات الحمل بيؤدي لظهور أعراض السكري اللي بنسميه الجستيشنال دايابيتس أو سكري الحمل. فلازم تشيكي على حالك قبل الحمل حتى تعرفي قديش مقاومة الأنسولين عندك، ويفضل انك تبلشي بلو كارب قبل حملك. طب شو هو الحل؟ فعلا سؤال منطقي. انا عندي سكري وعم باخذ العلاجات وسكري معتدل ماشي حاله، بس لو بدي اتعالج شو لازم اسوي؟ عندك مقاومة انسولين سببها استهلاك السكريات والنشويات. بنقوم احنا بنوقف استهلاك السكريات والنشويات، وهذا سهل. ولما توقف انت السكريات والنشويات ببلش جسمك يستغل كل السكر الموجود في الدم والكبد والعضلات، فبنخفض السكر عندك، وبالتالي بنخفض عندك الانسولين. لما ينخفض الانسولين اول اشي بتكون عملت معروف للبنكرياس اللي عم تحرقه كل يوم بكون السكر عندك مرتفع. الشغله الثانيه، لما يقل افراز الانسولين بتقل مقاومه الانسولين عندك في الجسم. بهاي الحاله ببلش يصير في استشفاء، في كل يوم بيتم بناء خليه جديده وموت خليه قديمه. كيف بدنا نعالجك؟ باربع طرق اساسيه لازم تنفذها. أول شغلة إنك تعمل الحمية الكيتونية، الرجيم الكيتوني الفيري لو كارب دايت. الشغلة الثانية لازم تعمل صيام متقطع اللي بيصير سهل لما بتلتزم بالحمية الكيتونية. الشغلة الثالثة لازم تنام، لأنه عدم نومك بيرفع الستريس اللي بيرفع لك السكر كمان. أما الشغلة الأخيرة إنك لازم تاخذ مغذياتك بطريقة جيدة، خصوصا المغذيات اللي بتقلل مقاومة الأنسولين من فيتامينات ومعادن وأكيد بروتينات ودهون، وتقلل النشويات. فمن خلال التزامك بالحمية الكيتو انت عمالك بتوقف اهم مصدر من مصادر السكر الموجودة في جسمك اللي هي طعامك، اللي هي الخبز والرز اللي بشكلوا اثنيناتهم تقريبا 70% من السكر اللي بتاكله في اليوم، بالإضافة للفواكه والسكريات الحلويات الثانية اللي بتمثل تقريبا 15%. لما توقف كل هذه السكريات بصير جسمك يحرق السكر الموجود داخله، وبضطر بعد فترة انه يدخل في حالة اسمها الحالة الكيتونية او ما يعرف بالكيتوسيس. في هذه الحالة بصير عندك الجسم عماله أو دماغك عماله بيحرق الكيتونات بدل الجلوكوز، ولما توصل الدماغ لمرحلة الرضا بكمية الطاقة اللي عنده ببطل في ضرورة لإفراز كثير من السكر من خلال الكبد، مما يحفز أنه ينخفض السكر داخل الدورة الدموية. فدخولك بالكيتوسيس هو أول طريق من طرق العلاج، ناهيك أن الأجسام الكيتونية بطبيعتها بتأثر على إعادة استشفاء الجهاز العصبي اللي أتلفه مرض السكري. لما بتعمل الصيام المتقطع هو أساسي مع الحمية الكيتونية، فبصيامك المتقطع أنت بتقلل من إفراز الإنسولين بطريقتين. أولاً أنت عمالك بتطول فترة الصيام، وبالتالي بتحفز جسمك على حرق المزيد والمزيد من السكر الموجود داخل الكبد والمتوفر داخل الدورة الدموية، وبالتالي بصير جسمك يحرق الدهون بدلا من السكر. ناهيك انه تناولك للطعام حتى لو كان بروتين خام بدون اي سكريات بيرفع الانسولين. انخفاض الانسولين معناته انخفاض مقاومة الانسولين، ومع كل يوم بيطلع عليك عمالك بتبغد خلايا جديدة. هاي الخلايا الجديدة عم تيجي ببيئة قليلة الانسولين، يعني ما فيها مقاومة انسولين. اما الجزء الثالث من العلاج فهو النوم. فالنوم هو اهم فترات الصيام المتقطع. اثناء نومك لانك صرت تعمل حمية كيتونية وصيام متقطع والسكر بدأ ينخفض، صرت تنام نومك الطويل وبطلت تصحى 3-4 مرات في الليل، الاشي اللي كان يمنع استشفائك لعدم نومك بالأساس. نومك أثناءه بصير استشفاء للدماغ، للخلايا العصبية، للخلايا العضلية، لحتى الكبد.
نومك هو اللي بيصير فيه زيادة في إفراز هرمون النمو. عدم النوم بيرفع الكورتيزون اللي بيرفع السكر، فنومك إشي أساسي وبدونه ما بيتم العلاج. أما الجزء الأخير اللي هو عملية التغذية، فبدك تكون حريص على تناول كافة احتياجاتك من البروتينات، وحكينا فيها سابقا. هتحكي عن لازم تاخذ حاجتك من الفيتامينات والمعادن، وخصوصا اللي بتحفز وبتقلل مقاومة الأنسولين. أما الأشياء اللي بتقلل مقاومة الأنسولين، عندنا الفيتامين سي والموجود في الليمون بكثرة. خلي التفاح مع الليمون بقلل مقاومة الأنسولين. تعرضك للفيتامين د بيقلل مقاومة الأنسولين من خلال استهلاكه من مكمل أو من الشمس. استخدام مصدر غني في الفيتامين بي اللي سبب السكري وأدوية السكري نقصه بالأساس، بقلل مقاومة الأنسولين فيتامين بي، وذلك من منتجات اللحوم والخميرة الغذائية أو خميرة البيرة. ممكن تحصل الأوميجا 3 أو زيت السمك من أنك تاخذ السمك أو تاخذ المكملات، بالإضافة إلى منعك للسكريات هي بتقلل مقاومة الأنسولين. بنهاية حلقتنا اليوم، إذا شفت المعلومات اللي بالفيديو مفيدة، أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير وزكاة العلم نشره. وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس عشارة الجرس حتى تيجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. وما تبخل علينا بأنك تعملنا لايك، فإحنا بتشجيعك بنستمر. وأكيد بدعوكم تنضموا لعالمنا الرائع في الفيسبوك، عالم سمارس كيتو أند فاستنج بلانت. وبتقدروا تتابعوني في الإنستغرام والسناب شات. بشوفكم إن شاء الله في الحلقات الجاي، ومع السلامة وبأمان الله. باي.